Hello, my dear students. This is Ms. Nawal Abdelrazak, and our lesson today is Unit 5, Comparative and Superlative. This is a lesson for First Intermediate. أهلا بكم أعزائي الطلبة في الصف الأول متوسط. درسنا لهذا اليوم راح يكون من ضمن مادة Unit 5، الوحدة الخامسة، Comparative and Superlative، المقارنة والتفضيل. خلونا نتعرف بالبداية أعزائي الطلبة على معنى المقارنة والتفضيل، comparative and superlative. We use comparative degrees to compare between two people or two things. نستخدم درجة المقارنة للمقارنة بين شيئين أو شخصين. Comparative is an adjective. درجة المقارنة هي صفة. We add er or more to the adjective to make it a comparative degree. نضيف المقطع er أو نضيف كلمة more، طبعا هذه الإضافة تكون حسب قاعدة معينة، إلى الصفة لعمل درجة مقارنة. For example, Ali is taller than Amir. علي أطول من أمير. قارنت بهذه الجملة بين اثنين شخصين، علي وأمير، لذلك استخدمت درجة المقارنة taller اللي هي متكونة من الصفة tall and the er، وأيضا المقطع er، the syllable er. My watch is more expensive than yours. ساعتي أغلى من ساعتك. بهذه الجملة أيضا قارنت مثل ما تلاحظون بين اثنين شيئين، my watch and yours, that means your watch, your watch. So when I compare two things or two people, I use the comparative degree, which I can form by adding er or more to the adjective. هسه فهمنا معنى ال comparative اللي هي درجة مقارنة. نجي هسه على درجة التفضيل. We use the superlative degree to compare a person or a thing with more than one. نستخدم درجة التفضيل اللي نسميها superlative للمقارنة بين شخص أو شيء مع أكثر من واحد، يعني أقارن شخص أو شيء مع مجموعة. Superlative is an adjective. أيضا درجة التفضيل هي صفة. To form a superlative degree, we add est or the most to the adjective. لعمل درجة تفضيل نضيف المقطع est أو the most، كلمة the most، إلى الصفة. طبعا هذه الإضافة أيضا تكون حسب قاعدة معينة إن شاء الله نتعرف عليها خلال الدرس. For example, Ali is the tallest one in the class. علي هو أطول شخص في الصف. في هذه الجملة قارنت علي مع مجموعة الطلاب في الصف، يعني قارنت بين شخص ومجموعة، لذلك استخدمت الصفة the tallest اللي هي متكونة من صفة tall وياها المقطع est حتى أكون superlative. He is the most attractive person in his family. هو أكثر الأشخاص جاذبية في عائلته. أيضا قارن الشخص مع العائلة فاستخدمت الصفة the most attractive, the most attractive. Here is an example about forming adjectives to make comparatives and superlatives. We have fast, the bike is fast, the car is faster, the plane is the fastest. Fast is an adjective. Faster is also an adjective, but it is a comparative. Fastest is also an adjective, but we add est to make it a superlative degree. So these three words, fast, faster, fastest, are all adjectives. Now let's find out how can we form a comparative or a superlative degree. الآن أعزائي الطلبة، خلونا نتعرف سوية على كيفية تحويل الصفة إلى درجة مقارنة comparative أو درجة تفضيل superlative. طبعا عندنا قاعدة خاصة احنا نمشي عليها العمل درجة المقارنة والتفضيل، يعني مو نجي اعتباطا نضيف er او نضيف more او نضيف est، لا، اكو قاعدة نمشي عليها. Now, adjectives with one syllable. Adjectives with one syllable، الصفات اللي متكونة من مقطع واحد. For example, quick, old. مثل ما تشوفون، هذه الصفات متكونة من مقطع واحد، quick and old. We add er to make it comparative and we add est to make it superlative. So quick is quicker, quickest. Old is older, oldest. الصفات المتكونة من مقطع واحد نضيف er لعمل درجة مقارنة و est لعمل درجة التفضيل. طيب، نجي هسه على القاعدة الثانية. One syllable adjective that end with e. الصفة المتكونة من مقطع واحد وتنتهي بالحرف e. الصفة اللي تتكون من مقطع واحد وتنتهي بالحرف e نضيف لها فقط r للمقارنة and est, sorry, st للتفضيل. The adjective that ends with one syllable, that form of one syllable and end with e, we add r to make it a comparative and we add st to make it a superlative. For example, safe, safer, safest. Nice, nicer, nicest. Now the third rule. هسه نجي على القاعدة الثالثة. An adjective with one syllable. Also an adjective with one syllable. أيضا القاعدة هنا تخص الصفة المتكونة من مقطع واحد، لكن هذه الصفة تختلف عن الصفات اللي أخذناها بالقاعدة الأولى والثانية. One syllable that CVC. هنا هذه CVC معناها صفة تتكون من حرف صحيح consonant، بعدين حرف علة vowel, and it ends with consonant، تنتهي بحرف صحيح. مثل ما تشوفون الأمثلة هنا، الصفة big والصفة wet، ال B حرف صحيح، ال I حرف علة، وال G حرف صحيح. The adjective that ends with a consonant preceded by a vowel, we double the last consonant and add er to make it a comparative. الصفة اللي تتكون من مقطع واحد وتنتهي بحرف صحيح ويكون قبله حرف علة واحد، نضاعف الحرف الصحيح ونضيف er على مود نسوي درجة مقارنة. For example, big, bigger. Wet, wetter. Wet, wetter. But if we want to make a superlative, we double the consonant and add est. نفس الشيء ينطبق على درجة التفضيل، نضاعف الحرف الأخير، الحرف الصحيح الأخير، ونضيف est. So big. bigger، biggest، wet، wetter، wettest، wet، wetter، wettest. هذه القواعد الثلاثة الأولى تخص الصفات المتكونة من مقطع واحد. نجي هسه على الصفات اللي تكون أكثر من مقطع. بالنسبة للصفة اللي تتكون من مقطعين، عندنا أكثر من قاعدة للصفات اللي متكونة من مقطعين أو أكثر. Now for two syllables that ends with y. If an adjective ends with y and it is of two syllables, we remove the y and add ier to make a comparative, and we remove the y and add iest to make a superlative. الصفة المتكونة من مقطعين أعزائي الطلبة ومنتهية بالحرف y، من نحولها إلى comparative نحذف ال y ونضيف ier، يعني نحول ال y إلى i ونضيف er كالمعتاد لتحويلها إلى درجة مقارنة، وأيضا نحذف ال y ونحولها إلى i ونضيف est لتحويلها إلى درجة تفضيل. شوفوا الأمثلة اللي عندنا هنا: heavy، heavier، heaviest، lovely، lovelier، loveliest. Again: heavy، heavier، heaviest، lovely، lovelier، loveliest. الآن الصفة المتكونة من مقطعين أو أكثر. We have two or more syllables. If an adjective of two or more syllables, we use more to make it comparative and we use most to make it superlative. For example, famous، more famous، most famous، embarrassed، more embarrassed، most embarrassed. الصفة المتكونة من مقطعين أو أكثر أعزائي الطلبة، نضيف لها الكلمة more، نضيف كلمة more قبل الصفة حتى نحولها إلى درجة مقارنة، ونضيف كلمة most قبلها حتى نحولها إلى درجة تفضيل، مثل ما تشوفون الأمثلة الموجودة أمامكم: famous، more famous، most famous، embarrassed، more embarrassed، most embarrassed. Now we have the irregular adjectives. الصفات غير القياسية، الصفات اللي ما تمشي على قاعدة من أريد أحولها إلى درجة مقارنة وتفضيل. طبعا عندنا أكثر من صفة شاذة أو غير قياسية بتحويلها إلى درجة المقارنة والتفضيل، لكن هنا بهذا الدرس وبما أنه أنتم طلبة أول متوسط راح نحفظ هذه الصفتين. دائما تعرفون أنه الأشياء الغير قياسية يجب حفظها. هسه عندنا صفتين أطلب من عندكم أنه تحفظوها: good يعني جيد، تصير بالمقارنة بال comparative better، وبالتفضيل ال superlative تصير best. عندنا صفة bad، بالمقارنة تصير worse، وبالتفضيل تصير worst. إذا عندنا هنا صفتين غير قياسية هي good جيد و bad سيء. Good، better، best، bad، worse، worst. أعزائي الطلبة، أتمنى تكونون فهمتوا موضوع ال superlative وال comparative، comparative or superlative. وبعد أن تفهمون هذه القاعدة أطلب من عندكم حل التمرين التالي. خلينا نحاول نحل هذا التمرين ونتعرف على كيفية استخدام المقارنة أو التفضيل. Fill in the correct form of the word in brackets, comparative or superlative. طبعا هنا يطلب من عندنا انه نخلي الشكل الصحيح للكلمة اللي بين اقواس، نحولها الى درجة مقارنة او تفضيل. اريد تجربون انه تحلون هذا التمرين اعزائي الطلبة. شلون تحلوه؟ توقف الفيديو او تحل الكلمات الموجودة والجمل الموجودة، وبعدها ترجع تشغل وتتأكد من الحلول الصحيحة، وبهذا راح تكون فهمت وتدربت على الموضوع بصورة جيدة. Number 1. My house is big than yours. أحب أقول لكم إنه إذا شفنا كلمة than معناها هنا المقارنة بين اثنين. فإحنا إيش قلنا خلال الدرس؟ إذا أقارن بين اثنين أختار منو؟ هنا أريد أشوف أنتو الأبطال اللي حتحلوها. This flower is pretty. This flower is pretty than that one. هذه الوردة شو نقول؟ pretty طبعا يعني جميل. من هذه الوردة أيضا عندنا كلمة than اللي هي دليل على استخدامنا إما comparative أو superlative. أريد أشوف أنتو شنو اللي راح تختاروا. Non-smokers، الناس غير المدخنين، usually live long than smokers، أطول من المدخنين. شنو نختار؟ Who is the rich woman on earth? He was the clever thief of all. طبعا هنا بالجملة الرابعة والجملة الخامسة تشوفون قبل الفراغ عندكم الأداة the. The هي دليل على استخدام ال superlative، مثل ما قلنا ال than هي دليل على استخدام ال comparative، درجة المقارنة، وأيضا ال the هي دليل على استخدام ال superlative، درجة التفضيل. New York is big Paris. هنا بهذه الجملة أريد أشوف شنو اللي حتختاروا، تسووها مقارنة أم تفضيل، لأن هنا أنا ما مخليت لكم لا the ولا than، لا the ولا than، لكن المفروض من الجملة نفسها تعرفون شنو اللي لازم تستخدموه. English milk is strong French milk. هنا أيضا لازم تعرفون شنو اللي تخلوه. An elephant is heavy a fly. A mini is cheap a jaguar. Rugby is funny than football. Mary is the pretty of all. Mary is the pretty of all. الآن أطلب من عندكم حبايبي الطلاب إنه تحلون هذه الجمل وتلاحظون الحلول الصحيحة. خلونا نشوف سوية شنو حلول هذه الجمل. طيب، My house is bigger than yours. This flower is prettier than that one. Non-smokers usually live longer than smokers. Who is the richest woman on earth? He was the cleverest thief of all. New York is bigger than Paris. انتبهوا هنا خلينا than لأن ما موجودة بالجملة، ولأن الجملة هي مقارنة بين اثنين، New York and Paris. English milk is stronger than French milk. An elephant is heavier than a fly. انتبهوا هنا الصفة heavy منتهية ب y، فمثل ما قلنا نحول ال y إلى i. ونضيف er، وأيضا ضفنا كلمة than لأنه المقارنة بين اثنين. Emily is cheaper than a jaguar. Rugby is funnier than football. Mary is the prettiest of all. وبهذا الحل نكون أنهينا محاضرتنا لهذا اليوم. إن شاء الله تكونون فهمتوا الدرس أعزائي الطلبة، وإن شاء الله ألتقي بكم بالحلقات القادمة من دروس اللغة الإنجليزية للصف الأول المتوسط. شكرا لكم.